السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، الصحة لاباس. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم les sundaes اللي تتباعوا عندنا في ماكدو، في سميتو، تيجيو رائعين، تيجيو زوينين ودغيا بالخف ودغيا تيوجدوا. donc تبعوا معايا الطريقة والمراحل وما فيهمش بزاف، لا ما تياخذوا لا وقت لا بزاف ديال les ingrédients والو، غير بالخف دغيا تيوجدوا. donc هادو ب la sauce ديال ال fraise، هادو خاويين، هادو ب la sauce caramel. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس، كلشي على خير، صحيحتكم لاباس. مبروك عليكم هذا الشهر، الله يدخلو بالصحة والسلامة ان شاء الله وبالنجاح للوليدات وقت الامتحانات هذه، الله ييسر لكل واحد ان شاء الله. donc اليوم ان شاء الله غادي نحضر انا وياكم le sundae، sundae المعروف اللي تتباع في داك ال restaurant ديالنا المعروف اللي داك américain. donc وخفيف ظريف، دغيا تيوجد وتيجي هائل، ونقدروا نوجدوه بسرعة كبيرة ونحطوه ونخليوه في ال congélateur ديالنا وقت الفطور، مورا الفطور تياخذوه الوليدات، لان دابا راكم عارفين الحرارة والصهد. donc من الاحسن نوجدوا هاد الحويجات بحال هادو. donc ندخلوا ان شاء الله في la recette. عندي هنايا 630 غرام ديال la crème اللي غادي نطربها بلا سكر بلا والو، وعندي حك ديال نيسلي، عندي حك كامل هذا ديال نيسلي ديال الحليب محلى، حليب مركز محلى. donc انا غادي نطلع هاد la crème fouettée ونتلاقاو ان شاء الله. la crème ديالنا هي طلعت، دابا غنبدا ننزل بالخيط ديال الحليب حلو sucré، حليب محلى مركز محلى. donc انا غنزيد في السرعة وانا نازله بالسرسوب ديال الحليب. donc هنايا من بعد ما خلطت الخليط ديالي la crème fouettée مع الحليب محلى مركز محلى. donc بغيتو تزيدوا la vanille زيدوا، ولكن راكم عارفين le sundae تيكون neutre، عاد نتوما تديروا les sauces من الفوق. donc انا درتو في ال poche وغادي نعمر les verrines ديالي. وغادي نخشيه في ال congélateur واحد 5 السوايع هي القليلة. وهاد الكمية راه تتخرج كمية كثيرة. ديروا القياس ديالكم والاخر تخويوه في بواطه وتخليوه. donc انا غنعمر les verrines ديالي ونتلاقاو، غندير لهم la sauce caramel من الفوق وكاوكاو المقشر ومحمر في الفران، غن concasser ه وتا هو غنرشو عليهم. من بعد ما عمرت les verrines ديالي اولا الكويسات اولا غندير لهم la sauce caramel من الفوق، وحدين غادي ندير لهم شوية تاع la sauce chocolat. هكذا، وغندير وحدين غندير لهم la sauce chocolat ووحدين غندير لهم fraise. donc انا غنحط هادو في ال congélateur voilà. donc هادو غنخليهم بلاش وغادي نحطهم في ال congélateur على ما يتحمر لي الكاوكاو ديالي ون concasser le moment servir، عاد نرش عليه كاوكاو. donc نتلاقاو ان شاء الله في le service. les sundaes ديالنا هما هادو voilà، نتمنى انهم يعجبوكم، بالصحة والراحة.